في هذا الفيديو سنتعرف على بعض الإعدادات والخيارات الخاصة بنظام التوجيه. للتحكم في الإعدادات العامة، اضغط على زر منيو، اختر زر إعداد، واختر بعدها عام. قائمة الإعدادات العامة تتضمن مجموعة من الخيارات: المنطقة الزمنية، اللغة، صوت التنبيه، لون الشاشة، الانتقال التلقائي للشاشة الرئيسية، حساسية المستشعرات اللمسية، الأشكال المتحركة، صور شاشة الافتتاح، صور شاشة الإغلاق، حذف البيانات الشخصية. التحديث، معلومات البرامج. أحد الإعدادات العامة المهمة خيار حذف البيانات الشخصية. لحذف البيانات الشخصية، اتبع الخطوات التالية. من شاشة التهيئات العامة، اختر زر إعداد، واختر بعدها عام. حذف البيانات الشخصية، اختر حذف. عند ظهور شاشة التأكيد، اختر موافق. تأكد من وجود بطاقة الذاكرة SD. لا يمكن حذف البيانات الشخصية إذا كانت البطاقة منزوعة. عند حذف البيانات الشخصية، يتم إعادة تهيئة المعلومات المسجلة في النظام، مثل الإعدادات العامة وإعدادات نظام التوجيه وإعدادات النظام الصوتي والهاتف. خيار حذف البيانات الشخصية غير متاح أثناء القيادة، لكن لا بد أن تكون السيارة في وضع التشغيل لتنفيذه. بالإضافة إلى الإعدادات العامة، بإمكانك أيضاً التحكم في إعدادات الصوت الناطق لنظام التوجيه. اضغط على زر منيو، اختر زر إعداد، اختر زر صوت لفتح قائمة إعدادات الصوت. إعدادات الصوت الناطق لنظام التوجيه هي كالتالي: مستوى صوت نظام التوجيه، تشغيل أو إيقاف الصوت الناطق لنظام التوجيه. من الإعدادات المهمة أيضاً إعدادات الصيانة. اضغط على زر منيو، اختر زر الصيانة لفتح قائمة إعدادات الصيانة. قائمة الإعدادات العامة تتضمن مجموعة من الخيارات حسب القطع الممكن إعداد برنامج صيانة لها. عند اختيار القطعة المطلوبة، ستفتح قائمة برمجة الصيانة. اضغط على هذا الخيار لإدخال تاريخ موعد الصيانة التالي. اضغط على هذا الخيار لإدخال مسافة القيادة إلى موعد الصيانة التالي.